اللهم إنا نستغفرك ونستعينك ونثني عليك الخير كله ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. الحمد لله الذي أضحك وأبكى، الحمد لله الذي أمات وأحيا وأنزل الماء فأجرى، الحمد لله الذي هو رب الشعرى، الحمد لله على ما قضى وكل الذي قضى فيه الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا ومقامنا، وارفع اللهم فيها درجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وعمل الصالحات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فقبضنا إليك غير مفتونين.
لا ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم بلغنا ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا فيها من المتقبلين. اللهم اجعلنا فيها ممن اعتقد رقابهم من النيران وأدخلتهم برحمتك الجنان برحمتك يا عزيز يا منان. اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر رمضان. اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر رمضان. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين. اللهم أعده علينا أياما عديدة وأزمنة مديدة لا باغين ولا مفقودين. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت على الحق أقدامنا واجعلنا من المغفورين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظ بلادنا من كل سوء ومكروه. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر بعزتك وجبروتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك مما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا